النهاردة هنعمل مع بعض كور البسكوت بالشوكولاتة بكل بساطة، ومكوناتها سهلة قوي وسريعة جدا. في دقيقتين هتلاقي الصنف خلص. يلا بينا على الطريقة. اول حاجة معايا بسكوت شاي سادة. استخدمت هنا 300 جرام تقريبا من البسكوت. هتحطيه في الكبة وهتطحنيه. اي نوع بسكوت بتفضليه استعملي عادي، وهتلاقي الوزن مكتوب على الورقة من بره. بعد كده هتضيفي معلقتين كبار من الكاكاو الخام، وبعد كده معلقتين كبار من السكر البودر. لو البسكوت بتاعك فيه نسبة سكر ممكن تستعملي معلقة واحدة بحيث ما يطلعش مسكر قوي. بعد كده هضيف معلقة كبيرة من الزبدة بدرجة حرارة الغرفة، ومعلقة كبيرة من القشطة، ودي اختيارية، أنا بحب أحطها علشان أخلي الطعم غني أكتر. هخلطهم كده بايدي واضيف بعد كده الحليب. انا هنا الكمية دي احتاجت معايا نص كوباية تقريبا، وحسب برضو نوع البسكوت اللي بتستعمليه هيتشرب معاكي حليب قد ايه، بس مش هتزيد عن 3/4 كوباية من الحليب. هتزوديها بالتدريج وتعجني لحد ما تلاقيها بتتشكل معاكي كورة بالشكل ده. جبت ورق بليسيه وحطيت فيه كور البسكوت. ممكن تستغني عن الخطوة دي وتعمليها كده كور في طبق، هتبقى برضو جميلة. هندخلها التلاجة تجمد كده وتمسك نفسها، وبكده الصنف بتاعنا يكون خلص. اللي حابب يضيف عليها شوكولاتة يكمل معايا الفيديو. اول حاجة جبت قالب من الشوكولاتة بالحليب، وممكن شوكولاتة دارك عادي او شوكولاتة سادة، وبنقطعها بالشكل ده. بفتفتها كده بالسكينة علشان تسيح معايا بشكل أسرع وأسهل. وبعد ما خلصت الكمية اللي عندي هضيفها للطبق اللي أنا هسيح فيه الشوكولاتة في حمام المية. هنا الشوكولاتة ساحت بالشكل الجميل ده. بعد كده هضيف لها معلقتين حليب بالتدريج. الخطوة دي مهمة لأن هي بتخلي قوام كورة البسكوت بالشوكولاتة كلها متجانس مع بعض. لو ما ضفتيش الحليب الشوكولاتة هتجمد وتيجي تقطمي، يبقى القوام مش متجانس كده مع بعضه. بعد كده هضيفها في كيس الكريمة، ودي افضل طريقة علشان الشوكولاتة ما تهدرش معانا، وتبقى كده نظيفة معانا في الشغل. وبالمقص وهقص طرف الكيس كده حتة صغيرة جدا على قد ما الشوكولاتة هتنزل. وهضيفها بشكل كده دواير على كل كورة بسكوت. بصراحة الطريقة دي جميلة جدا وخطيرة، طعمها رهيب. ان شاء الله هتعجبكم. وضفت شوكولاتة فرماسيلا كده خفيفة على الوش. بعد كده دخلتها التلاجة تجمد وتمسك نفسها، وهتاكلي احلى تحلية كورة بسكوت بالشوكولاتة مع كوباية الشاي. لايك وشير لو عجبكم الفيديو. كان معاكم ندى جمال.